السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله جميعا إخوان والأخوات، مرحبا بكم معنا كما العادة في قناتي وقناتكم كريم أبو ملاك. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على الطريقة ديال أخذ الموعد الأخرى بالنسبة للجنسية الإسبانية. كما كنعرفوا الموعد دابا حاليا واصل لشهر مارس، فعلى حسب la provincia. أنا كنتكلم حاليا على ال provincia ديال ويلبا وال provincia ديال سيفيا. فهاد البروفينسيات هادو تقريبا الموعد حاليا وصل فيهم لشهر مارس، كان تقريبا الشهر اللي فات كان في النص ديال فبراير، لكن المواعيد يعني انتهت. والوقت الموعد باش تاخذو خصك تاخذو دائما اللي كيفتحوا من 12 الليل ل 8 الصباح او من الوحدة ديال الليل ل 8 ديال الصباح، كيخصك تدخل وتقلب باش تاخذ موعد. ففي هذا الفيديو غادي نوريكم الطريقة كيفاش انني ندخل لل site ديالهم وكيفاش انني ناخذ موعد ديالي بطريقة سهلة. بزاف ديال الناس ملي جاوبهم على الجنسية كيطلب لهم المحامي ولا ال notarios وثائق جديدة، حسن السيرة، غاليزيا الى اخره. فالوثائق المطلوبة كيرسلوها ليك por carta de notificación، por Gmail او por la carpeta ciudadana. الا كنتي دفعتي por vía telemática اكيد غتلقى ال carta de notificación في la carpeta ciudadana، وهاد ال carpeta ciudadana غادي تدخل ليها وغتلقى ال trámite ديالك بانك جاوبوك على الجنسية، وفيها تقريبا ال número ديال l'expediente، ال forma اللي دفعتي بها، وكاين تقريبا ال documentos que deben يعني presentarse، الوثائق اللي خصك تدفع. كاينين يعني كاين ثلاثة ديال الكاسيات، كاين بحال مثلا l'expediente اللي ال final ديالو 99، وكاين ال final ديالو يعني 70، وكاين ال final ديالو 40. هاد tres casillas اللي كاينه كل expediente وشنا هي الوثائق اللي خصك تجيب يعني enfrente، كتلقاها قدامه الوثائق المطلوبة. l'expediente اللي كيسالي مثلا 700، هاد الوثائق ديالو الثالثة مثلا، هذه الاغلبية ديال اللي سميتو اللي كتلقى عندهم مثلا هاد la tercera casilla، كتلقاهم انهم خاص يجيبوا الوثائق لان اللي déjà دفعوا بها la ال trámite ديال l'expediente ديال nacionalidad، déjà دفعتي بيهم وهما اللي خصك يعني تدي من بعد، هما خصهم يبقاو عندك هذوك الوثائق، خاصك تدفعهم من بعد فقط. غادي تحتاج انك الا غيرتيش هاد السكنة، فالوثيقه الوحيدة اللي يمكن لك انك تجيبها من المغرب في هذه الحالة هي يمكن انك تجيب نسخه كاملة من الحالة المدنية ديال الام ديالك او عقد ازدياد ديال الام ديالك، لانك غتحتاج يعني l'apellido الكنية ديال الام ديالك. اما بالنسبة للوثائق الاخرين اللي دفعتي بهم، لان déjà راك دفعتي بهم وهما عندهم déjà، انك علاش؟ لانك دفعتي por vía telemática و l'original بقاو عندك، باقيين عندك انت l'original. خاصك يعني النهار اللي تبغي تمشي دير الخوره خاصك دي معاك هاد الوثائق l'original اللي déjà انت دفعتي بهم. حاله انني هاد الوثائق اللي دفعت بهم ضاعوا ليا، شنو خصني ندير؟ ما خاصنيش نعاود نجيب حسن السيرة من جديد ووثائق اخرى جديدة ونكاليزيهم وداك الشيء، وانما غادي نمشي ن declaración عند البوليس بان هاد الوثائق راهم ضاعوا ليا، وغادي نبريسينتيهم ان شاء الله نهار يكون عندك الموعد تاع الخوره، بانك راك ضيعتي الوثائق ديالك اللي déjà دفعتي بهم. فهاد من هاد النقطة هذه سالينا. اذا بقاو معايا الاخوان باش نشرحوا الطريقة الاخرى ديال اخذ الموعد ديال الخوره. اذا اولا وقبل كل شيء كنمشيو لجوجل وكنديرو sede electrónica de Ministerio de Justicia، كندخلو على هذا الرابط او هذا الموقع كيدينا ل trámites. كما كتشوفوا معايا هنا غندخلو ل trámites وغادي نقلبو هنايا فهاد las casillas، نهبطو حتى ال cita previa ديال registro civil. هنا cita previa ديال registro civil. اذا هنا كتشوفوا معايا في هذا الموقع غادي نكليكيو على cita، من بعد نمشيو لل trámites، من بعد نمشيو لل trámites كليكيو عليه، من بعد كيعطينا salir. ديال la CD، cliquer على salaire ديال la CD. من بعد هنايا كتعطينا هاد sélectionner كما كتشوفوا معايا، sélectionner هنايا كنديروا المدينة اللي انا كنحاضر منها. مثلا انا في ويلبا، مثلا cliquer على ويلبا. من بعد غتعطينا هنايا، شوفوا، aviso importante para la cita del registro civil de grandes poblaciones. لتحت منها ديال كاين Junta Andalucía، نكليكيو على Junta Andalucía. ملي كتعطينا هنايا هاد Junta Andalucía كتعطينا كذلك seleccionar. كنمشيو لهنا نعاود نكليكيو على ال registro civil de Huelva. هنا كتعطيك يعني ال registro civil ديال كل مدينه. اذا هنا غنعاودو نكليكيو على ال registro civil ديال ويلبا. من بعد كيعطينا عاوتاني كذلك trámite seleccionar، كنكليكيو عليها كتعطينا expediente اخرى، كنكليكيو عليها. ملي كتعطينا هنا كنديرو continuar. هنا كما كتشوفوا ديسمبري، حنا في الشهر دابا حاليا ديسمبري ما فيش ال cita، كنكليكيو على 2023، كنمشيو ل 2023، كنكليكيو على مارسو لان الموعد راه وصل لمارسو. كيف ما كتشوفوا معايا حاليا دابا الموعد، حنا اليوم في شهر واحد في مثلا اللي هي واصله في ال cita 1 في شهر مارس، todos ocupados. يعني ملي كنشوف las casillas está en negro يعني راه ال cita غير ما كايناش disponible. ملي غادي تكون ال cita disponible غادي نلقاها هاد ال casilla هادي اللي فيها الايام ديال الشهر 1 2 3 4، غنلقاها بواحد ال color verde. من بعد غادي نكليكي على continuar. من غنكليكي على continuar غتعطيني باش نعمر ال datos ديالي. هنا الا كليكيت على continuar حاليا كتعطيك بان no hay días او no hay cita disponible. اذا هنا ما يمكنش لك لان حاليا ما كاينش، خاصك تقلب من 1 ديال الليل ل 8 الصباح يوميا باش ان يمكن لك تحصل على هاد ال cita هادي. اذا الامور سهله باش تعرفوا هاد الشيء، ضروري غتلقاو يعني ال día اللي غتلقاو فيه ال cita disponible، غتلقاو هاد ال casilla ديال النمره دابا راه واصله 1، غتلقاو 2 ولا تلقاو 3، غتلقاوها بالخضر casilla، عقلوا عليها مزيان بال color verde، غتلقاو فيها تكليكيو عليها. من بعد غتعطيكم باش تعمروا ال dato ديالك، التليفون ديالك و l'expediente ديالك، وغادي تشد الموعد ديال الاخرى ان شاء الله بحول الله. نتمنى انني نكون وصلت لكم المعلومه وعجبكم الفيديو. لا تنسوا ال partage مع الاخوان، ونحييكم ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.